المظاهرات. هذا اسمع اسمع اسمع. يلا. انا الماعوف سالفتي ولا تراك. انا الماعوف سالفتي ولا تراك. صاحب دشداشتي البيضة والتراك. داعش كسر الظهره والتراك. طال لسانهم ينقص بديه. يلا ابو جاسم سمعني. السمع. سمعنا. يسقط مهند، يسقط مهند. يا مهند، يا مهند. يا مهند جاب مهند. بس هذا عرفه بتركيا، حتى صاحبتي عافتني من ورا، مع العلم انا اشبهه. انت تشبه مهند؟ اي طبعا اشبهه، انا نفس الشيء بس شغله واحدة نختلف. شنو؟ انا ازحف على البنات، مهند البنات يزحفن عليه. يا بنات محمد، يا بنات، يا مهند، احنا بهاي المظاهرات اليوم ضد الحكومة التركية. ها ها ها. ايه سمعني. ايه يسقط راغان، يسقط راغان. لك يا روغان، يا روغان، طالع مظاهره ضد الحذاء ولك اسمه قردوغان. ها قردوغان. إيه، قردوغان. لعنة الله عليك. وانا اقول الشعب متونس. العبيد. اسمهم قرد. قرد، اي والله ما حد خلى القرد يضحك علينا غير السياسيين. سياسيين اللي عندنا لان ما متفقين وكلهم يدورون المصالح الشخصية على حساب البلد. لو كانوا متوحدين، لو كانوا متفقين، لو كانوا حكايتهم واحدة، كان ما خلوا واحد يتجاوز علينا بحكاية واحدة. رد عليهم. وانا عاوز اشرد عليهم. خل تسمع امريكا وتسمع اليابان، خل تسمع امريكا وتسمع اليابان. لا يطول لسان الختل بالنسوان. بدشداشة لميس شردت يا اردوغان. اخوتي ها، انتم اخوتي ها، رجعينا بسكايب الشارد، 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 رجعينا بسكايب الشارد. اسمع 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 اسمع، لا صدق ويدخلون من تركيا الجيش. لي ما تبد ما اشوف والغي التردد. تردد؟ شنو هذا؟ دارمي لو بايسكل مقلوب؟ وين القافيه؟ والله من البارحة قافية الكهرباء. يا كهرباء. يلا يا ولد تضامنا انا وياي، احنا لازم اي شيء تركي انذبه، لازم اي شيء تركي انذبه. يلا. عافية. شو انت صافن علي؟ لا انا ما عندي شيء تركي بس جواريبي، واذا انزح يصير فيهم ربو. ها لا جوارب لا يا ولد، رجعوا كل واحد يذب اي شيء تركي لازم يا فوق يا فوق، احنا طالعين المظاهرات لو واقفين على غسالة، شنو يذبون هدومهم؟ انت فد واحد متخاذل وضد البلد. احترم نفسك، شنو متخاذل؟ انت انت متخاذل، انت متخاذل. انت كفار.